الفنانة زينة الدودية. اليوم أنا كنت واجد في ليلة كبيرة، ليلة عظيمة، ليلة عيد العرش. الله يحفظ سيدنا وينصرو ويخليه لنا ويخليه لشعبه ولشعبنا ويجعل شعبنا دائما آمن وسالم الحمد لله وكل الشعوب العربية. كنت واجد بطنجة احتفالا بعيد العرش في سهرة اتصالات المغرب على الشواطئ. فرحانة بزاف، الجمهور اليوم جاب واحد الكثافة، جاب بزاف لي الشرف كل واحد من الجمهور غنى معايا الأغاني ديولي كاملين. شكرا لهم بزاف بزاف من هذا المنبر، وكنشكر شوف تي في. دازت واعرة خاوة ديالي وكنتمناوها تعاود ان شاء الله. وتحية للدودية وتحية لي لك وتحية للجمهور كامل. شكرا شوف تي في، والله الا تنشطنا معكم ونشطنا مع الدودية. شكرا، تحية للجميع. شكرا بزاف للدودية، وكنتمناو كل عام تبقى تجي لعنا، وفرحانين بها بزاف، وكتنشطنا وكتنشط طنجة كاملين. مزيونة بزاف بزاف، فرحنا شطاتنا شطاتنا فرحانين زينة الدودية بزاف، وفرحانين بزاف بها بني جات عندنا وفرحتنا وفرحت الوليدات حتى هما. تحية للجمهور. أنا معصبة من الدودية بزاف بزاف، حشومات تتصور معايا، ولكن السهرة زوينة. برافو ليلى كتنشط، كتعمل نشاط، كتنشطية ديال بصح والله. برافو ليلى الدودية، برافو ليلك بزاف. والسهرة عجبتنا بزاف، شكرا بزاف عليكم وكنشكروكم بزاف. وديما فاز ديما فاز. جاتنا السهرة مزيونة ونشطنا وفرحنا وشطحنا وردحنا. وتحية للدودية وتحية لاتصالات المغرب والجمهور طنجة وبيبا طنجاوة. الدودية فرحتنا وفرحت جميع المغاربة، وعجبنا بزاف من الفنانات المعجبين بها بزاف، وكنحماقوا عليها. وتحية للدودية وعاش الملك.